فصل جديد في رهان قوة متصاعد بين الدولة وحزب العدالة والتنمية الإسلامي المعارض، فقد أثارت تصريحات زعيم الحزب عبد الإله بن كيران موجة من الانتقادات الصادرة عن أطراف حكومية، والسبب مطالبته السلطات بكشف حقيقة الجهات التي تقف وراء تفجيرات الدار البيضاء لعام 2003. كان بن كيران يتحدث أمام مستشار الحزب في اجتماع داخلي، لكن صدى تصريحاته انتقل بالسجال خارج دوائر الحزب إلى مواقع الشبكة العنكبوتية. ولما جات أحداث 16 ماي لله أعلم لحد الآن من كان وراءها، ويسمحوا لنا احنا كنشكوا في من كان وراءها. رد الحكومة لم يتأخر، فقد شنت وزارة الداخلية هجوما شديد اللهجة ضد زعيم الحزب مشككة في موقفه من الهجمات، لا بل ذهبت حتى اتهامه بالتشويش على الجهود التي تبذلها الدولة ضد العمليات التخريبية التي تستهدف البلاد. نحن كحكومة نعتبر أن الحكومة عبرت عن رأيها، وأن الأحزاب السياسية والمجتمع المدني والصحافة والرأي العام المغربي منذ 7 سنوات حسم في الموضوع حسما نهائيا، ولا نعتقد بأنه من الجد أن يثار بعد مضي 7 سنوات. وبينما تقول السلطات إنها طوت ملف التفجيرات بمحاكمة المتورطين فيها، يقول الإسلاميون إن مطلبهم بمعرفة الحقيقة مصدره التوظيف المستمر لتلك الهجمات ضد الحزب. لم يشكك حزب العدالة والتنمية في الهجمات الإرهابية ومواقفه منها واضحة، ونحن لا نريد لوزارة الداخلية أن تتدخل في السجال السياسي وأن تبقى، والمطلوب منها والمفروض عليها أن تبقى في حياد بين الأحزاب السياسية، ومع الأسف الشديد ليس هذا الذي يقع دائما. مضت 7 سنوات على تفجيرات الدار البيضاء التي خلفت 45 قتيلا أدين فيها أكثر من 1000 شخص، وتم الإعلان عن تفكيك نحو 60 خلية وصفت بالإرهابية، لكن السجال حولها لم يتوقف، ولا تزال الحرب الكلامية بين الإسلاميين والدولة تجد لها موقعا على أعمدة الصحافة. ليست هذه الحرب الكلامية الأولى بين وزارة الداخلية وحزب العدالة والتنمية الإسلامي المعارض، لكن التوتر بين الطرفين يخفي صراعا أكبر يتجدد مع اقتراب كل استحقاقات انتخابية. إقبال الهامي، الجزيرة، الرباط.